يا شريف حتى غسالة الأطباق مش قادر تشغلها، وأنا لازم أعمل كل حاجة بنفسي. دي غسالة أطباق ميديا اللي جربناها لمدة أسبوع. ذكية جدا وبتشتغل من أبليكيشن سمارت هوم من أي مكان. مجرد بس ما توصلها بالواي فاي تقدر تختار البرنامج اللي أنت عايزه، تحدد ميعاد معين تبدأ فيه، توقف البرنامج خالص، وأحلى حاجة إنه بيقول لك كمان أي عطل في الغسالة، ملح ناقص بقى، مية، كهرباء مش واصلة. بيتابع كمان استهلاك الحاجات دي وبيديك نوتيفيكيشن لما بتخلص الدورة. فيها تقنية ايون داش فريش، ودي بتطلع 200 مليون ايون بيعملوا تعقيم 100% للأطباق. حجمها 14 فرد وكفاءتها عالية جدا، وفيها 3 رشاشات هادية كمان، وفيها اوبشن ويسبر بحيث لو هتشغلها وانت نايم، وفيها اوبشن تشايلد لوك وده مفيد لو عندك اطفال. ده غير انها بتفتح لوحدها اول ما تخلص عشان تطلع البخار وتاخد اطباق نظيفة معقمة ناشفة وريحتها حلوة.